معنا ومعكم أول حلقة من برنامج ما بيصدق الخرا لحتى يرى. لك سوسو سوسو، هي مو تكويعة تقبشيني، لا انتي تجاوزتي مرحلة التكويع، هي توبزة حياتي. قلتي لي هلأ لحتى شفتي الإجرة؟ بكير. خلونا بس نتذكر شو كان رأي سوسو بسيادته قبل السقوط. الحقيقة أنه الرئيس بشار الأسد هو رئيس حضاري جدا، ما هو طائفي أبدا أبدا، يكره الطائفية إلى حضاري، حضاري جدا جزيلا، بنوب مو طائفي، بنوب بنوب بنوب. بتطلع علينا ام السوس على اساس انه هي ما دريانه بشي، على اساس انه هي يا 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 لا طلع مجرم، لا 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 هذا النظام فجأة طلع مجرم. يعني سوسو هلا بلشت تتفرج على الفيلم، يعني اول اتفرجت على الفيلم من اخره. دخلك سوسو كل الفيديوهات وكل القصص يلي طلعت خلال ال 14 سنة ثورة هدول ما وصلوكي؟ شيلك من 14 سنة ثورة، احداث حما ما وصلوكي؟ هلا فجأة طلع لك بشار الأسد قال لك بقوسي أنا مجرم؟ بنتي أنا اللي قد أولادك بعرف هدول الشغلات، أنت هلا متفاجئة. وكانت معكم أم اللول بأول حلقة من ما بيصدق الخرا لحتى يرى مع ضيفتنا أم السوس، وشكرا.